السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم لحظات من يومي بكل بساطة. نتمنى الفيديو يعجبكم. وجات بسبوسه خفيفة هنايا كتجي زوينة. كندير هذه ديال الليمون والكوك، وكندير وحده ديال الشوكولاط. تناخذ المقادير من عند اختي ونشاركها معاكم. كتجي حتى هي زوينة، كيديروها بالشوكولاط وقلو الخيزو. ايوا صافي، دابا غادا نحط الخضرة، ندير كسكسو ونوجد كسكسو مغربي. كل مرة وشنو كندير، مرة كندير كسكسو مغربي ومرة كسكسو تونسي، ولكن الصراحة كيعجبوني بجوج. مرة كان المهم كسكسو تونسي عنده يعني عنده مذاق بوحدو، كسكسو المغربي حتى هو كيجوني انا فهمتي. الاخر احمر وهذا يعني صفر المغربي ديالنا. الاخر ما كتكونش فيه الخضرة بزاف عكس الكسكسو ديالنا حنايا. وعندك حتى المسمن، هما مثلا كيكون عندهم الملاوي تونسية وحنا عندنا المسمن، يعني اللي كيذوقهم بجوج كيعرف الاختلاف ما بيناتهم. يعني الملاوي ديالهم كتكون شوية العجينة ديالهم قاصحة عكس المسمن ديالنا تاع المغرب. شوف كتجي كيفاش كتجي من الداخل، كتجي رطبه زوينة الصراحة. غناخد منها انا ندوق منها دابا شوية. قطعت ليا شوية، كتجي شوف كيفاش كتجي رطبه. هنايا صافي غسلت المعينات، حطيتهم كيتسقطروا هي وديك الشبيكه. من بعد غادا نزيدها واحد شوية وغادا نزيد نكمل نمسحهم ونرجعهم لبلايصهم وصافي، باش نبدا نطيب في الكسكسو تكون يعني كوزينه خاوية مع كوزينه صغيرة. دغيا كترون ودغيا كتجمع، المهم خصني نحيدهم دغيا صافي. وغادا نقي الخضرة ديال الكسكسو، حيت في المغرب حنا كنديروا الخضرة بزاف صافي. صافي هنايا جبدت الخضرة غنقيها اللي غادا ندير في الكسكسو. حطيت اللحم الراس البقري يطيب في الكوكوط بوحدو، نص يطيب ديك نص طيبة باش نحطو في البرمة. صافي كي غيطيب نص طيبة غادا نقلبو البرمة باش دغيا يطيب ما كيشد الوقت صافي. والخضره يعني درت غادا ندير القرعة الخضراء وليشو نقولوا له في تونس كيقولوا له هنا الكرومب، القرعة الحمراء ومطيشه. باش نديروش فيه حنا مطيشه الحك اللي كيدير مغرفه، ندير هكاك مغرفه حك مطيشه الحك. والبصله غادا ندير بها شنو هي الدفايه صافي. والخيزو اللفت ما عنديش، عندي واحد شوية الفول وجبدتهم من ال congélateur، طلق هو الحمص صافي. هي زرعت القزبر ما كنلقاهش بزاف في السوق. هذا يلاه غادي ينوض، باقي يلاه كينوض هنايا. وهذا كناخذ منه déjà خديت منه، غادي نعاود نزيدو شوية، نقطع شوية دابا باش ندير في الكسكسو. هنا لحت الفول والحمص واللحم الراس البقري من بعد ما طاب نص طيبة في الكوكوط. راني لي الشو كيشد الطياب صراحة. الخيزو كنحس به دغيا كيطيب، وكنرميه مع ليشو، ونخلي غير القرعة الحمراء والقرعه الخضراء من الاخرين صافي. هنا كملت الصوص، حطيت القرعة الخضراء. هنا كنديرو في البيتزا الوليدات الصغار. هنا كندير في الدفايه. وهذا كسكسو هنايا درت فيه سميتو. شوفوا الصدمه، شوف خطط ليا بالسيلو، ان شاء الله يحيد ليا وصافي. وزيت العود. غادا نشوف شنو غادا ندير ليه. واحد البلاستيكه وكديرو في وسط المرقه كيطيب، كتعطيه. ما كانوش كيحمروه، كيحطوا غير هكا. شديت شوية ديال اللي كنغسل بيه الماعن، حليته بالماء وصافي. غادا نحط، شنو غندير؟ الوجه ديالو، اما شفتي شنو درتي؟ لا لا لا، ما كنحكوش باسناننا هادي. من التحت ديالي. ما خلانيش نمسحها، جالس كيعاون فيا زعما حيد. عجانه ولا شي زلافه ولا شي حاجة فاش غتعجنو بحال ما هكا. يلا حك انت. ديروا فيها واحد الكيسان ديال الدقيق اللي لا. 100 غرام. ما كنحكوش بها سنيناتنا، مسخه دي دايرة غير سميتو. يلا حك بها. كاس الثالث. يلا حك هكا هكا. شوف الحمد لله بدا كيتحيد. سكر سنيده ديال ما خلانيش، ولكن ها ولات تمحى شويه. عاود دوز عليه ب lingette حتى الغدا ونحطو يتصبن. لا غديها العجانه تعجن ورجع ليه. ها انتم اختي، ها هي دخلات ديك الزبده. خليت ولدي نعس بالنهار، نعس بزاف، ما بغاش ينعس لي، وانا عندي هاد ال commande كنصاوب فيها. صافي قلت لكم غير الطالميت شديتو ديال هذا تاع الجرايه، كنقول الجرايه باش يفهموني التونسيات، حيت عندي شكون من تونس ما كيفهموش يعني الداري. صافي ما بغيتش ندورو بالليل، خليته حتى الغدا عاد باش ان شاء الله ندورو في المدينة مع ولدي. وانا جالسة كندير في هاد ال commande ديال البيتزا، كنديرهم صغيورين بهاد الغلاقه. صافي درت غير papier aluminium هنايا. عرفتي علاش نسيت papier feuilleté؟ ما جبتوش. كما كنفرش papier feuilleté وكندخلهم، المهم نديباني بال papier aluminium باش ما تشدليش. دخلهم. بغيت ديك ديال الجراره تاع البيتزا باش ما نبقاش هكا نتعذب، مادام انا كنشد في ال commande داكشي ما نبقاش نتعذب بالفرشيط هذيك الساعة. صافي الحمد لله كملت ال commande تاعي. شوفوا كندير جافيل، كنديرو هنايا، هذا كيكون ديال الفران، كيكون شوية كيستحمل جافيل ما كيصديش ليا. صافي كملت. دابا حطيت الصوص كطيب. انا راه كنوجد هادشي مع بغات ال commande ديالتها، بغاتها الصباح وسهرت عليها. دابا الصباح غندير عليها غير تتقرب تجي تبقى ليا شي ساعة وصافي، وندير عليها غير فرماج العربي صافي، ونحط غير يذوب هكا لي حتى طيب تنص طيب جملة بالطن وصافي، ونعطيهم لها ان شاء الله. حيدتهم عليا دابا. شو الحرفة هذه جايبها معايا من المغرب، كانت مع جافيل ما بقاتش حمراء ولات بيضة. انا مازال عندي مخبيه السكر. صافي ما وجدت كلشي داكشي باش يجيني ساهل. ندخلهم في اللاطات. هذه درتها وحده بقات لي ديك العجينة اللي بقات الاخرانية درتها كبيرة. صافي هنايا كملت الماعن، بقى غادا نشللهم وصافي. شوفوا كيفاش كنخليها هكا كتجي زوينة الصراحة، كتجي هشيشه ورطبه، والباط ديالها كتجي رقيقه. عرفت والله الخدمة من الدار اللي عنده شي حاجة في يديه كيديرها زوينة، غير هكا يعاون راسو، واخا يكون يعني الراجل خدام واخا يكون كلشي ماشي مشكل. يعني انا هادشي ممكن يعني كنصور راسي حتى انا كنعمر به وقتي. صافي يلا ادم. هادو ها. يعني نشوفوا في بلاصة اخرى. علاء من هنا. صافي شتيها؟ لا بزاف انا لا لا باردة، كاين البرد. لا قليل.